Bonjour tout le monde. اليوم جبت لكم لا روسيت تاع لي بوب سيكل. هاد لو كيك سيكل يجي فورم اسكيمو. نستعملوا هاد لي مول اون سيليكون تاع لي اسكيمو. فوالا هاد لي مول نستعملهم باش ندير بهم لي بوب سيكل. الوغ شوفوا هنايا هاد لي مول هذا عندي هاد لي باتوني هادو ندخلوهم هنا قبل ما نحطو لو غاتو تاعنا. فوالا لا روسيت اللي جبتها لكم اليوم هنا نديروهم فورم تاع لي زيسكيمو ونزيدو نديرو بلا ميم روسيت لي بوب كيكس. شفتوا معايا اون فيديو درنا لي بوب كيكس اللي عندها لو مول تستعمل هذيك لا روسيت، اللي ما عندهاش لو مول تاع لي بوب كيكس تستعمل هاد لا روسيت. هنا عندي لو بيسكوي او شوكولا ولا يقعدوا لكم لي شوت تاع لي بيسكوي او شوكولا كي تخدموا جينواز ولا يقعدوا لكم لي شوت. توجور نقول لكم خبيوهم تصيبوهم. هنايا ما كانوش عندي لي شوت، هنا درت ان بيسكوي او شوكولا اللي خدمناه اون فيديو نحط لكم توجور لو لين. هنا لا روسيت تاعنا سهله فيها دو انغريديون. هنا عندي غاناش او شوكولا نوار. هنا درت طون بور طون. شوفوا باش نفهمكم نعطيكم اون باز. كي درت لو بيسكوي تاعي او شوكولا هنا وزنت لو غاتو تاعي. هنا لا غاناش او شوكولا نديرها لا مواتي تاع لو بيسكوي تاعي. نتوما وزنوا لو بيسكوي تاعكم شحال فيه لا غاناش او شوكولا ديروها لا مواتي. هذه اون باز. شوفوا كي ديروها او شوكولا تجي بزاف بنينه. الوغ شوفوا هنا نبداو في لا روسيت. دابور هنا البيسكوي ديالي لازم نفتتو كامل. فوالا هنا نضم بغاناش وشوكولا كيما قلت لكم. معليش نعاودها لكم. واش تصيبوا كي توزنوا البسكويت تاعكم ديروا لا موتي تاع لا غاناشا وشوكولا. هنا نحط لا غاناش وشوكولا. فوالا ونطمها تولي عندي اون بات شاده روحها. هاد لو غاتو اللي درتو اليوم بزاف بنينه. هنا نستعمل يديا. فوالا شوفوا تولي عندنا اون بات. دوك هنا نحكم لو مول تاعي باش نعمر. شوفوا تقدروا ديروا بلا كويير يكون تقدروا ديروا كيما انا نحب ندير بيديا باش نعمر بيان لو مول تاعي. شوفوا هنا كي نعمرو بزياده من بعد نحو ليكسيه. فوالا هنا ندخل نطلع حتى الفوق. فوالا ندخلهم هاد الحطبات.
فوالا. بعد يجيني ساهل كي نحب نديمولي هكذا. شوفوا كي نجي نديمولي فاسيلمون نديمولي. فوالا. هنا دوك نحي ليكسي باش يجيني على حسب الموله. فوالا. هيدا يجوني على حساب لو مول. فوالا. دوكا هنايا باش نديرو لي بوب كيكس. هنا اللي ما عندهاش لو مول تستعمل هاد لا روسيت، تقدر ديرها او شوكولا اي كوم تقدر ديرها لا فانيا. نديرو اون بول تاع 20 غرام باش نديرو لي بوب كيكس. اللي تحب توزن توزن، اللي تحب دير عينها ميزانها دير عينها ميزانها. انا نحب نوزنهم باش يجوا كاع متساويين. انا او ميم طون نوزن فيهم. فوالا 20 غرام دوروها بيان. فوالا. نحكم ان بيك. هنا نكون دوبت شوكولا نوار، تقدروا ديروا شوكولا بلون ولا شوكولا نوار. ندير لو بيك تاعي. هنا الشوكولا تاعي ما درت لها والو. فوالا. وندخل لو بيك تاعي. فوالا. كي تحطوهم حطوهم هكذا باش الشوكولا تنشف. هاد لي بيك هادو يشدوا في لاباط. الوغ ندير لا ميم شوز. نوزنهم كاع 20 غرام باش يجوا كاع متساويين. فوالا 20 غرام. ندير لا فورم تاعها بيان مدوره. فوالا. ونحكم ان بيك نديرو الشوكولا وندخلو في لاباط. فوالا. كي تحطوها حطوها هكذا. فوالا. دوك انا نكملهم كامل هكذا. نوزنهم 20 غرام ونديرهم لي بوب كيكس. دوك كيما راهم هكذا نديرهم فريجيدير. نخليهم ماشي في كونجيلاتور، نديرهم فريجيدير نورمال. نخليهم 4 سوايع يشدوا روحتيهم. باسكو شوفوا لا غاناش الشوكولا غير تقيسها شويه بروده تجمد. الوغ يشدوا روحتيهم. ومن بعد نديرو ان غلاصاج وشوكولا بلون. وبيان سور تقعد لك لا ديكوراسيون توجور نقول لكم تفننوا كيما تحبوا. الوغ دوك هكذا نديرهم فريجيدير. نخليهم 4 سوايع فريجيدير. ومن بعد نعاودو نولو لكم باش نديرو لو غلاصاج وشوكولا بلون. فوالا. عندنا ولينا لكم كي خديت 4 سوايع فريجيدير. قلت لكم فريجيدير ما ديروهاش كونجيلاتور. هنا عندي شوكولا بلون. هنا دوبت ان باكي. دوبت 250 غرام شوكولا بلون. استعملت هذه دوبتها او باماري. ومن بعد زدت لها ان كويير كافي تاع الزيت. شوفوا الزيت زدتو لها باش تمدنا ديك لا بريونس. فوالا. دوك راهي تياده ما لازمش تكون سخونه. هنا لو شوكولا نوار دوبتها او باماري ما درت لها والو. درتها في لابوشادوي. هذه بور اون ديكوراسيون. فوالا. هنايا بور لا ديكوراسيون هنا عندي لي بيرل اون سكر. وهنا عندي لا باتا سكر. هنا درت اون بتيت ديكوراسيون بلا باتا سكر. فوالا. وهنا نستعملوا هاد لي كيسات صغار باش كي نحطوا لي بوب كيكس تاعنا نحطوهم هكذا. كي نديروا لو غلاطاج او شوكولا ونزيدوا لها لا ديكوراسيون نحطوهم هكذا في لي كيسات صغار يجوا بريزونطابل. فوالا. وبيان سور كي ديروا لو غلاطاج او شوكولا لازم توجدوا ان بلاطو وديروا فيه بابي كويسون. فوالا. كي ديروهم فريجيدير شوفوا هاد لي بيك يشدوا بيان في شوكولا. فوالا. دوك هنا نديمولي. سهلين. شوفوا يشدوا بيان وحديهم. فوالا. شوفوا دوك هكذا نديرهم شوكولا بلون. بسم الله.
شوفوا انا نغلاسي اون فوا ونزيد دوزيام فوا. فوالا نخليه يطيح هذاك الزياده. لازم تقطروهم. لازم تقطر بيان. فوالا نخليها بيان تقطر ونخليها تنشف باش نزيد لها ان دوزيام كلاصاج. شوفوا لو شوكولا كي ديروا لو كلاصاج الشوكولا تحطوه فوق البابي كويسون باش يجيكم ساهل كي ديموليوه. فوالا نحطها هكذا في البلاطو فوق البابي كويسون. نخليها هكذا حتى لو شوكولا تاعي ينشف باش نزيد لا دوزيام فوا نغلاسيها. هنا بور لي بوب كيكس شوفوا نغطسها ديريكتومون. بيان سور ولازم تقطروها. فوالا ونحطها هكذا نخلي حتى لو كلاصاج تاعي ينشف نزيد نعاود لها اون دوزيام فوا. فوالا دوك انا نكملهم كامل هكذا. شوفوا ولا حبيتو ديروا اون كونتيتي كبيره بيان سور سولون لو بسكوي اللي درتو كي دوبليو لا كونتيتي بيان سور تزيدوا لا كونتيتي تاع لو شوكولا. نحطهم فوق البابي كويسون. فوالا نكمل لا سويت. فوالا بديت شوفوا كما هذه عاودت لها ان دوزيام كلاصاج ودرت اون بتيت ديكوراسيون. الوغ شوفوا هنا شوفوا كي تشوفوا لو شوكولا تاعكم تشد روحها نديروها او باماريا. نعاود ندير ان دوزيام كلاصاج. ولازم تقطروها بيان. شوفوا لا ديكوراسيون كيما قلت لكم كل واحد يتفنن كيما يحب. فوالا دوك هنا قبل ما تنشف تبداو تحطوا لا ديكوراسيون. فوالا وهنا لي بوب كيكس شوفوا نزيد نعاود نديرهم لو كلاصاج الشوكولا نديرهم من دوزيام فوا ونكثرها بيان. فوالا ونديرو لا ديكوراسيون تاعنا. فوالا كيما هنا نقدر ندير لها نيتخي دو شوكولا. فوالا لا روسيت دوجوردي اللي درناها معكم جيسبر عجبتكم. عطيت لكم اون روسيت بزاف بنينه. شوفوا حنا درنا اون روسيت وحده خدمنا فيها لي كيك سيكر فورم اسكيمو وخدمنا لي بوب كيكس. فوالا خدمناهم سون مولا. فوالا جيسبر عجبتكم لا روسيت دوجوردي. راني نقول لكم وناكد لكم بلي هاد لا روسيت بزاف بنينه.
بوكو بلوس. هادو تقدروا ديروهم في لي زانيفرسير. هاد لو مول هذا انا استعملت لو مول شويه كبيره، كاين لي مول يجوا صغار. جيسبر عجبتكم لا روسيت دوجوردي، ديروا توجور جيم باش يجيكم جديد. على بروشين.